السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم إسلام شحت. النهاردة هنتكلم عن بعض المعلومات الصغيرة عن شبه القارة الهندية، عن الهند وباكستان. وده كلام زي ما قلنا في الفيديو التعريفي الأول إن احنا هنعمل فيديوهات تعليمية وفيديوهات صحفية بحيث إن احنا نتكلم عن اهل اللغه اللي احنا بندرسها علشان نعرفهم هم ازاي عايشين دلوقتي وازاي عايشين قبل كده، وان شاء الله نقدر نقدم لكم معلومات مفيده. النهارده هنتكلم عن فيروس كورونا في الهند، وازاي الهند خلاص خدت قرار رسميا امبارح ان هي هتبدا بلقاح او هتبدا باستخدام اللقاح اللي طورته الشركه السويديه استرازينيكا بالتعاون مع اكسفورد او جامعه اكسفورد في بريطانيا. تمام. خلاص بدات رسميا او اعلنت رسميا الحكومه الهنديه استخدام اللقاح ده للمواطنين مجانا. هيبدأ رسميا أو فعليا حسب تصريح وزير الصحة الهندي. تمام. هيبدأ رسميا 4 يناير حتى يوليو سنة 2021، ودي المرحلة الأولى اللي مقرر ليها اللقاح هيتاخد مع أو هيتاخد ل 30 قرار شخص اللي هو 3 مليون شخص. المرحلة الأولى دي هتبدأ بأخذ اللقاح للأطباء والممرضين اللي هم خط الدفاع الأول في مواجهة فيروس كورونا، ثم رجال الشرطة والجيش، ثم ما هم فوق سن 50. يبقى الهند خلاص قررت أو عملت خريطة هتمشي عليها. بالنسبة للإرشادات اللي قدمتها الحكومة الهندية للمواطنين إن ما بين أو يوميا سيتم أخذ لقاح من 100 ل 200 شخص ومتابعتهم لمدة نص ساعة علشان يشوفوا الأعراض اللي ممكن تحصل أو النتائج اللقاح ده بعد ما المواطنين ياخدوه. اللقاح ده هيتم اخذه مجانا وده بتكليف من الحكومه الهنديه. والنهارده ان شاء الله في اجتماع في الحكومه الساعه 11 بالليل علشان زياده الاحترازات وزياده الاجراءات لاخذ العينات. والهند دلوقتي بتعتبر الدوله الاولى في جنوب شرق اسيا اللي بتستخدم او التلقيح ده. في الوقت ده هي أول دولة في جنوب شرق آسيا، ودلوقتي باكستان بتحاول في الفترة اللي جاية إنها تاخد الموافقة أو الحكومة الهندية بتاخد الموافقة على استيراد اللقاح دوت إنها تستخدمه عندها. ويعتبر الدولتين الهند وباكستان هما يعني أسرع دولتين في الخوف على المواطنين واستخدام اللقاح وتلقيح المواطنين ومتابعتهم والاستفادة من اللقاح المنتشر عالميا اللي هو استرازينيكا. ويعني بتمنى او بنتمنى دايما ان كل الدول تعمل نفس الحركة دي، انها تحاول تشوف العلاج بسرعة لان الوضع يعتبر متأزم جدا. والهند عندها اعداد اصابات يعني بالالاف، يعني الهند لانها دولة كبيرة جدا فعندها اعداد اصابات كبيرة جدا، وكذلك باكستان وبرضه عندهم نسبة الشفاء كبيرة جدا. وإن شاء الله يعني الأمور تتصلح ونخلص من فيروس كورونا. وإن شاء الله ده الفيديو بتاع النهاردة، وهنقدم لكم تاني فيديوهات تانية تعليمية زي ما قلنا وصحفية. ما تنسوش لايك سبسكرايب وشير علشان نوصل لأكبر قدر من الناس والمتابعين. استنونا كل أسبوع مع إسلام شحتة، كل يوم معلومة جديدة، كل وقت معلومة مفيدة. استنونا. شكرا لكم.